إذا كنت تعتقد أن أي كريم تستخدمه لإزالة الهالات السوداء تحت العين يمكنه حل المشكلة، فهناك شيء مهم يجب أن تعرفه. بعض الناس يستخدمون كريمات باهظة الثمن لأشهر طويلة دون أي نتيجة حقيقية، ليس لأن الكريم سيء، بل لأنهم يعالجون السبب الخطأ. الهالات السوداء تحت العين ليست مرضاً واحداً، بل هي عرض يمكن أن يظهر لأسباب مختلفة تماماً، ولهذا السبب قد ينجح علاج مع شخص ويفشل بشكل كامل مع شخص آخر. السؤال الذي يجب أن نبدأ به هو: لماذا تظهر الهالات السوداء أصلاً؟ في الواقع هناك عدة أسباب رئيسية. أولها العامل الوراثي. بعض الأشخاص يولدون بجلد رقيق جداً تحت العين أو بتركيب تشريحي يجعل المنطقة تبدو أغمق من الطبيعي حتى في عمر صغير. ولهذا نلاحظ أحياناً أن أكثر من فرد في العائلة يعاني من المشكلة نفسها. السبب الثاني هو التصبغات الجلدية. عندما يزداد إنتاج صبغة الميلانين في منطقة تحت العين، يبدأ الجلد باكتساب لون بني أو داكن تدريجياً. وهذا النوع من الهالات شائع جداً عند أصحاب البشرة السمراء أو القمحية، وقد يزداد بسبب التعرض المتكرر للشمس أو بسبب الحساسية المزمنة. وهنا نصل إلى سبب مهم لا ينتبه له كثير من الناس: فرك العين بشكل متكرر. عندما يعاني الشخص من حساسية الأنف أو حساسية العين، يبدأ بحك المنطقة عشرات المرات يومياً دون أن يشعر. ومع الوقت يؤدي هذا الاحتكاك المستمر إلى زيادة التصبغات وظهور اللون الداكن. لهذا قد يكون علاج الحساسية أحياناً أهم من شراء كريم جديد. أما السبب الثالث فهو الأوعية الدموية الظاهرة تحت الجلد. كما ذكرنا في الفيديو السابق، الجلد تحت العين من أرق مناطق الجسم، وعندما يكون الجلد رقيقاً جداً قد تظهر الأوعية الدموية الموجودة تحته بشكل أوضح، مما يعطي لوناً أزرق أو بنفسجياً أو داكناً. وفي هذه الحالة قد لا تكون المشكلة تصبغاً أصلاً، بل مشكلة تتعلق بما يوجد تحت الجلد. وهنا نفهم لماذا قد تفشل بعض الكريمات المخصصة للتفتيح، لأنها تحاول تفتيح جلد ليس هو السبب الحقيقي للمشكلة. وهناك سبب آخر يزداد مع التقدم في العمر، وهو فقدان الكولاجين والدهون الطبيعية الموجودة تحت العين. مع مرور السنوات يصبح الجلد أرق، وتبدأ المنطقة بالغور تدريجياً، فيظهر ظل طبيعي تحت العين يجعل الشخص يبدو وكأنه يعاني من هالات سوداء حتى لو لم يكن هناك تصبغ حقيقي. لهذا السبب يلاحظ كثير من الناس أن المشكلة أصبحت أكثر وضوحاً بعد سن 40، كما أن بعض العادات اليومية قد تجعل الهالات أسوأ، مثل التدخين وقلة شرب الماء وسوء التغذية والتوتر المزمن وعدم النوم الجيد. كل هذه العوامل قد تؤثر على مظهر المنطقة المحيطة بالعين وتجعل اللون الداكن أكثر وضوحاً. والآن نصل إلى السؤال الذي ينتظره الجميع: هل يمكن للكريمات أن تساعد؟ الإجابة: نعم، لكن فقط عندما تكون مناسبة لنوع الهالات. إذا كانت المشكلة مرتبطة بالتصبغات، فقد تساعد بعض المكونات مثل فيتامين سي أو حمض الكوجيك أو النياسيناميد على تحسين اللون تدريجياً. أما إذا كانت المشكلة مرتبطة بترقق الجلد، فقد يوصي الطبيب بمركبات تحفز إنتاج الكولاجين مثل الريتينويدات في بعض الحالات. كما أن المنتجات التي تحتوي على الكافيين قد تساعد بشكل مؤقت في تقليل الانتفاخ وتحسين المظهر حين توضع بشكل كمادات على العين. لكن يجب أن نكون واقعيين: لا يوجد كريم سحري يزيل جميع أنواع الهالات السوداء، وهذا هو السبب الذي يجعل بعض الأشخاص يشعرون بالإحباط بعد تجربة منتجات كثيرة، لأنهم يعالجون النتيجة وليس السبب. ولهذا فإن أول خطوة نحو العلاج الحقيقي ليست شراء كريم جديد، بل معرفة نوع الهالات التي تعاني منها. وفي الفيديو القادم
سنتحدث عن أكثر العلاجات الطبية استخداماً اليوم، ومتى يكون الليزر مفيداً، ومتى يكون الفيلر هو الخيار الأفضل، ولماذا قد ينجح أحدهما ويفشل الآخر حسب نوع الهالات. أخبرني في التعليقات، هل الهالات لديك لونها بني، أم تميل إلى الأزرق أو البنفسجي؟ أم أنك تلاحظ وجود تجويف أو غؤور تحت العين؟ ولا تنسى دعم القناة بالاشتراك والإعجاب إذا كنت ترغب في المزيد من المحتوى الطبي المبسط المبني على الأدلة العلمية.